السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كدايرين؟ لاباس؟ هانيين؟ كنتمنى تكونوا مزيان في احسن حال. ايوا خوتي صحابي، اليوم جيت ندير معكم اللوبيا اللي كنقولوا لها اللوبيا الكارمه، اللي هي اللوبيا البيضاء. طيبتها بطريفات ديال اللحم ديال الراس. صراحة كتجي واعرة بنينه لذيذة معلكه، وفي نفس الوقت اقتصادية على الجيب، مناسبة لهذا الجو ديال الخريف. القطاني راه كتكون مزيانه، واخا كيقول لك القطاني راه خاصها تتكال على طول العام، ولكن حنا المغاربة اكثرية كنستهلكوها في الفصل الخريف والشتاء. المهم اختي خويا باش ديروا بحال هاد اللوبيا هادي، يلا اختي خويا تبعوني، يلا تبعوني، نبداو على بركة الله. بسم الله، ما نساوش البسملة باش تكون البركة في اي حاجة. ايوا خويا اختي، انا دخلت خويا حيت كاين من المتتبعين ديالي من فئة الذكور، وقالوا لي علاش ما كتقوليش خويا، علاش اختي اختي اختي. وانا دخلتكم مع خويا خويا، نتوما خوتي. هضروا بالجمع. هاد اللوبي ديالنا بالحمات ديال الراس صراحة كيجيو بنان، كتجي اللوبيا لذيذة معلكه. اول حاجة غادي ناخذ اللوبيا، تاخذوا المقدار اللي بغيتو. المهم هذا خديت نص كيلو، وهنا اللحم ما عرفتش. المهم غتاخذوا اللحم الراس مقطع بحال هكا، هذا ما كان. وبالنسبة للقوام ديالنا اللي غادي نديرو، غادي ناخذ ان شاء الله البزار، خرقوم، سكينجبير، تحميره مليحة، الزيت ما تكثروش حيت déjà الحيمات فيهم طريفات ديال الشحمه، donc الزيت غير شوية، قزبر ومعدنوس، بصله عادية مقطعه بشكل عشوائي. هنا خديت 5 ديال الفصوص الثومه حكيتهم، هذا مزيود ديال الحارة غنضيفوه في الاخير ان شاء الله، وهذا قزبر الكمون هذا في المرحلة النهائية ان شاء الله مع زويته العود. اللي متبعيني وعارفيني دائما زيت العود في الاخير ضروري. وحبات ديال المطيشه هادو اللي غادي نقيهم، نحيدهم شوية الماء الزريعه ديالهم، وغنخليهم بالجلده ديالهم وغادي نطحنهم. هادو تما غنضيفهم حتى نبغي نضيف اللوبيا. دابا اول حاجة غادي نبداو بها ان شاء الله، غادي ناخذ اللحيم ديالنا نديروه في الكوكوط كيف ما كتشوفوا، نضيفو عليه البصله، نضيفو القوام ديالنا، الثومه، يكون مليحة. ايوا نزيدو القزبر ومعدنوس وزويته. هادشي غنديرو يتقلى مزيان. ملي غادي يتقلى لينا ديك الساعة غادي نرويو بالمطايب، نزيدو داك la sauce ديال المطيشه، ونزيدو اللوبيا ونسدو على الكوكوط ديالنا. هادشي اللي كاين، خفا زربا. اما الا كنتو غديروها غير بوحده بلا لحم، كتشدو كلشي، كديروا اللوبيا، كديروا اللوبيا، كتشدو مولينيكس، كطحنوا مطيشه، البصله، الربيع، الثومه، كتلوحوهم على اللوبيا، كتضيفوا ليقامه، كترويو، تسدو على الكوكوط تصفر، وها اللوبيا ناضيه. هذا ما كاين. دابا حيت الحيم ضروري ما يتقلى لينا، وضروري ما نقليو مع هاد الحيم مع هاد القامة والربيع باش يشرب لينا. اختي مزيان، اخويا مزيان، سمعتوني اختي خويا. انت اختي انا شعلت البوطه. المهم غادي نزيد ميها ونزيدو في البوطه حتى وكان غلاتي، ونقصو ونخليو الحيم ديالنا يتقلى مزيان. ها انت اخويا، انت من يغلى حركي اختي، خلاتها يسرى. ديو جيبي خيتي، ديو جيبي اخويا، ديو جيب اخويا. المهم صافي دابا غادي نقصو البوطه ونخليو اللحم ديالنا يتقلى على خاطر خاطر. هيا اختي خويا مطيشه هي طحناها، طحنتها بجلوده حيت لها الزريعه ديالها والنبات داك الفوق طحنتها. هيا اللوبيا هو الحين ديالنا كيتقلى، ها هو الحين ديالنا تقلى مزيان. هانتوما شو تقلى مزيان. ولدي جاي طيب معايا ولدي. دابا غندير هنا ديك المطيشه ونزيد اخوتي اللوبيا. نخلطوها هنا. دابا خوتي غادا نروي. المهم دابا من بعد ما روينا الفليفله الحارة صافي، ونسدو الكوكوط ديالنا. المهم بالنسبة للكوكوط دائما كنقول لكم تبقاو البوطه مزيوده حتى وكنتصفر، من يتصفر نقصوا البوطه. انا دابا غنحسب ليه ساعة اللوبيا باللحم الراس، لحم الراس كتجي بنينه كاع ولدي، كتجي لذيذة صراحة. صافي كيف قلت لكم تصفر لي الكوكوط، غنحسب ساعة، نحسب ساعة ونطفي ان شاء الله. ايوا اختي حبيبتي، هنا من بعد من الساعة اختي حلينا على الكوكوط ديالنا. نتوما كيف ما كتشوفوا اللوبيا طابت، الحليبه طابت. البنات الولاد، اللوبيا تقدر تاخذ لك ساعة، تقدر تاخذ لك حتى ساعة ونص. المهم على حسب اللوبيا، حيت كاين اللي طيابه بسلامتها وكاين اللي كتاخذ طياب، يعني كترفد طياب. المهم دابا غادي نضيفو داك الكمون والقزبر. نلصق ليا هنا، نزيدو اخوتي زويته العود، خلطو خلطو. عرفتو انا اللوبيا كان انا عندك هادشي ديال القطاني كنخليه خصو يتحرك ليا من التحت، ماشي يتحار بحال كتلصق من التحت اختي باش كتجي معيلكه وبنينه. المهم اختي انا ولدي راه باغي ينعس كيبكي ليا. المهم اخوتي غنخليوها واحد 5 دقائق كالعادة، راكم ولفتو عليا، عارفين ملي كنرمي زويته العود كنخليها 5 دقائق صافي كنطفي. هاد الخطرة عاود الله يسمح ليا كنسى كنمشي نقضي شي حاجة، بحال دابا خصني نمشي ندخل ولدي ينعس، نقدر نخليها واحد 10 دقائق دوز عليا. المهم 5 دقائق حتى 10. يلا نتوما معايا. المهم هنايا راه دازت 5 دقائق صافي. هاد الشخص خويا اللوبيا لصقت لينا اختي خويا في الكوكو. هانتوما من هنا نعطيكم الدليل. صافي غادي نطفيو عليها دابا. ايوا اختي خويا هاد اللوبيا ديالنا وجدات، حطيت اختي خويا في الطبق التقديم كيف ما كتشوفوا الصورة عن قرب. اشوف دقتها صراحة جات بنينه لذيذة معيلكه، واعر تستحق التجربة صراحة. ايوا هنايا الفيديو كيكون سالا، كنتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. تهلاو ليا في ريوسكم. اسماء من قناة عالم ايه جنات كتقول لكم bye bye، تهلاو في ريوسكم. ودائما كالعادة اللي دارها الله هي اللي كاينه، واللي بغاها الله هي اللي غتكون ان شاء الله باذن الله. يلا احبابي صحابي، دمتم في رعاية الله. يلا الى اللقاء ان شاء الله، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. سلامه.